الآن مناوشات كر وفر في الأزقة جاي تشاهدون بين المتظاهرين وبين قوات الشغب والقوات الأمنية، سموها ما شئتم. جاي تشاهدون الآن مناوشات. بالفرع انا طيب. عشان مشوار طويل البداية. ها؟ حكومة الأحزاب جاي تقمع بالغاز المسيل والرصاص الحي، بس ما خلي يقمعون، مستمرين احنا اليوم وباكر عقبه وصار لنا سنين لما نغير الحكومة هاي. من انتم؟ ها؟ من انتم؟ الشعب، ما حد يقودنا. ايده تتلوث تتلوث. عوفه عوفه بالبس عليه وخليه. بطل بطل روح بطل. الشارع الشارع. بطل بطل. على الرماح شنو توجه كلمة؟ ابو حسن يعني استاذ حسن الشباب والله العظيم اهل البصرة واقفين شباب متظاهرين سلميين قاعدين على الصبح كل شيء ما عندهم سؤال علم العراقي وقوطيه البيبسي، فتفاجئوا الولد المتظاهرين بالغاز وبالقمع وما نعرف، هاي الشباب كلها طايحة مثل ما جاي الشارع استاذ حسن. هبينا يا ولد هبينا، ايش فيكم تباعون؟ الله ولا حد هبينا. ايه وين سيد تعال.